رولا حبيبي. ماذا تريد؟ أيها الأسيرة بحبي. لو سمحتي بس نادي لي مرتي من جوا، قولي لها جوزك جوعان، ولا أنتم بالمكسيك يعني ما بتطعموا رجالكم؟ ليش عم تضحك قصي؟ ليش؟ ما عجبك ال new look تبعي؟ حبيبتي أنا عم بضحك لأنه اللي عمل لك ال new look هو اللي عم يضحك عليكي، لأنه هذا اللبس يعني صار له 20 سنة خالص، يعني من أيام كاساندرا. بقومي حطي لي غدا، الله يرضى عليكي، قومي. ايه اصلا انا احلى من كاساندرا. ماما ماني عرفان شو صاير.